السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا ملاح يا ربي. انا لاباس الحمد لله. مرحبا بكم معايا dans une nouvelle vidéo. كما راكم تقراو في العنوان، اليوم راح ندير لكم هكذاك شوية منتجات كنت كملتها، قلت ندير لكم عليها فيديو رايي الصريح فيهم. قبل ما نروحوا la vidéo نقول لكم مرحبا باللي جاو جدد معايا واللي مازال ماشي abonné، ما عليكم غير تابونيو اسفل la vidéo، abonner او subscribe، وتفعلوا la cloche تاع الجرس باش هكذا كل ما نحط جديد يلحقكم automatiquement انتم الاولين. اذا راح نبداو في la vidéo باش هكذاك ما نطولوش فيها. يلا في la suite. قبل ما نبداو حبيباتي، هذا la vidéo ما راهو ni اشهار ni يعني باش ندم او نشكر هذاك المنتج، لانه هذا الشيء يبقى اختياري. ممكن انايا نشكر لكم حاجة ثم هذه تبقى تاني اذواق، خاصة في العطور، ولكن تنجموا بالك تدو فكرة وتدو تانيك تروحوا تسيو من هذاك المنتج وتانيك تبعوا على حسب type اللي انا يوالمني. يعني نهضر لكم على البشرة الجافه او الشعر الجاف والمتقصف، يعني راني نهضر لكم على واش استعملت. بالك هذاك المنتج انا ما خرجش عليا وانت خرج عليك، يعني كل وحده والراي تاعها. ما عليا غير نقول لكم راح نبداو باش هكذاك دائما تقولوا لي ما طوليناش في les vidéos. يلا نروحوا la vidéo. اذا حبيبتي راح نبداو بالمنتجات اللي عجبتني. اول حاجة راح نبداو بهاد ال crème Nivea Soft لليدين، بزاف هايل، يعني يعطي رطوبة خاصة مع الاشغال اليومية نتاع المنزل، وتانيك يوم كامل احنا مع ملمس الماء والصابون. هذا راح يساعدك بزاف لترطيب وتنعيم البشرة خاصة لليدين، واذا نجمتوا ثاني تقدروا تستعملوه للرجلين حاشاكم. هذايا je valide، هذا بزاف بزاف هايل، هذا ننصحكم تستعملوه. والمرطب الثاني وهو مرطب للجسم كامل، هذه بزاف هايلة ثاني عجبتني، ان شاء الله راح نعاود نشري منها. هذه غير ننصحكم غير ديو منها اذا لقيتوها، بزاف هايلة. هذا الايلاينر هذا يا من Karité mat بزاف هايل، حنخليه لكم هكذاك باش ديروا zoom او capture، ندير لكم zoom باش ديروا capture. اذا هذا يا بزاف هايل عجبني، غير ديروه يعني يعطيكم ال volume اللي حابينه، خاصة اللي تعرف ترسم راح ديروه، est-ce que تحبوه ديروه خط رقيق او يعني غير تشوفوا الريشة تاعو. انا عجبني خاصة انه يبقى ليوم كامل حتى démaquiller باش يتنحى، عجبني بزاف هايل، ان شاء الله نعاود ندي منه، هذا بزاف هايل. تانيك المنتج الاخر هو هدايا صابون دزاير الحر، بزاف هايل عجبني، خلصته كامل. هذا نستعمله غير كي نروح الحمام، يعني اكيد بعد ما تنحو كامل هذيك الطبقة القشرة هذيك كتكيسو، من بعد ترغو. انا نستعملو كطبقه ثالثة بعد ما نكمل بال gel douche نزيد نستعملو، بزاف هايل، خاصة يطلق يكون مع حرارة البخار تاع الحمام، يساعدك باش يتمشى في ال corps، بزاف هايل. وما راهش غالي، وقيلا شريته غير 15,000 او 20,000، ما ديباسيهاش، بزاف هايل. اذا لقيتوه غير ادو منه، خاصة يستعمل في الحمام باش يتمشى لك اكثر، بزاف هايل ويراوي مليح. هذا صابون دزاير. هذا شامبوان تاع Venus sans sulfate، هذا بزاف هايل خاصة اللي دايرين البروتين والكيراتين، وهذا je pense ارخص شامبوان اللي دايرين البروتين والكيراتين. ننصحكم تدو هذا تاع فينوس مع la gamme كامل، اذا حبيتو l'après-shampoing والبلسم تاع الكريم تاعو، عنده بزاف معاه 3 les types. هذا بزاف هايل وماشي غالي، ما يديباسيش 18,000، ما بين 15,000 و 18,000. وتاني قلت لكم يحافظ على هذاك البروتين، يغارديه مليح لمدة 6 شهور هكذاك، يعني باش ما يتنحالكش البروتين لازم تستعملي الشامبوان اللي يوالم les types تاع الشعر. هذايا اللي جاي موف، هذا للشعر الجاف، يعني كاين انواع اللي راهم لازم تقراو على حسب ال type تاع الشعر نتاعك. هكذاك راهو كاين الوان، كاين ال orange هذاك، كاين بزاف، كاين اللي ما فيهمش هنايا بدون sulfate، لازم تقراو هنايا sans sulfate، هذاك اشروه، هذا ننصحكم تدوه منه. وتانيك هدايا ال dentifrice بزاف هايل عجبني، هدايا Sensodyne، هذا ال vert بزاف هايل، خاصة اللي عندهم اللثة تسيح بالدم، يعني تكون مريضة شوية، ننصحكم بهدايا بزاف هايل هذا ال vert. أنا عاود شريت منه، والسعر تاعو ما يفوتش 50,000، بزاف هايل هذا ننصحكم منه، عجبني فإذا عاود شريت منه. وتاني هاد la mousse، هدايا ال gel douche، la mousse تاع فينوس من laboratoire Venus، بزاف هايل، خاصة فيه بزاف نكهات، والريحة عجبتني الريحة انه يعني تدوم اليوم كامل، صراحة عجبني بزاف هايل. هدايا شريته بذوق الكوكا، بذوق الكوكا كولا، هدية 25,000 السعر تاعها. وتانيك نبقاو دائما مع فينوس، لانه دائما انايا نحب كل ما يخرج جديد نتاعهم نجرب. هذايا عجبني هذا الكريم المنظف والمقشر، هذا عجبني احسن من هذاك الغاز صراحة، عجبني خاصة للبشرة الجافة. دائما نحكي لكم على حساب ال type تبعو. هذايا نتاع هذايا للبشرة، هو لكل الانواع البشرة، ولكن انا عجبني صراحة للبشرة نتاعي والمها احسن من هذاك الغاز صراحة. هذا بزاف هايل عجبني، ينظف خاصة في منطقة الأنف بزاف هايل. هذايا في هاد الحبيبات يساعدوا على تنقية هذيك الدورات عند الأنف، تساعد بزاف للتنظيف تاعهم والتقشير. هذايا نفاليديه بزاف هايل. والآن مع شرائح ميم، أنا هادونا صراحة ما نحيش بهم من يديا أو من الجسم، أو هادو فقط يعني نديرهم كشرائح نحبيهم فقط، يعني في الوجه فقط. ولكن هذه تاع ميم صراحة تلصق بزاف، تخلي اللصقة في la peau، يعني صراحة تعجبني انه تنح مليح، ولكن يكون الشعر يعني يكون طويل باش تنجمي تنحيه complètement. ولكن اكيد ما راحش نخلو حنايا حتى يكون يبان، يعني الشعر يبان طويل باش نحو. صراحة هذه عجبتني وما عجبتنيش فقط في اللصقة تاعها، هي تنح مليح ولكن ما عجبتنيش في اللصاق بزاف ويطول ما يتنحى. هذه اللي من العفسة اللي ما عجبتنيش فيها، ولكن عجبتني كمنتج ينح مليح. راح نروحو لهاد la crème تاع فينوس هذيا، بزاف هايلة هذيا من فينوس، تاع BB crème، بزاف هايلة، خاصة انه تجي ال liquide تاعها يجي بزاف خفيف. يعني هذوك البنات كاين اللي بشرتهم دهنية، نقول لكم هذه تخرج عليكم بزاف هايلة، تمشي ليه ليه. شوفوا كيفاه تمشي بلا ما ديروا مرطب او اي سيروم، بزاف هايلة تمشي مع la peau مليحة. هذه عجبتني، السعر تاعها 75,000 هكذاك، ولكن انا ما نستعملش هذه يوميا لانه نستعمل Bourjois، ولكن هذه نستعملها ك dépannage، يعني كي تخلص لي او من داك نميكسيها مع Bourjois، يعني باش تعطيكم. هذه اللي ما عجبتنيش فيها انه يعني la couleur تاعها يعني تاع سمراء بزاف بزاف قاتمه. شوفوا كيفاه يعني نميكسيها مع numéro 1 تاع Bourjois باش تولي لي مع la peau normale، هذه نميكسيها فقط. وهذا تاع فليكس ثاني عجبني، في الرائحة تاعو بزاف هايل بذوق البرتقال، هذايا ننصحكم به بزاف هايل. وهذه ثاني هذا كريم مرطب بزاف بزاف هايل، يعني يرطب ويخلي la peau تاعك كامل تتبريي بزاف هايل. ولكن عاود حوست عليه ما لقيتوش، اذا لقيتوه قولوا لي واش من محلات البنات اللي يسكنوا في الولاية، قولوا لي est-ce que. شفتوه في كاش بلاصة حبيت نعاود نشري منه، بزاف هايل وخلاص ليه. بقات غير شوية هنايا. بزاف هايل هذا، ننصحكم تدوا منه خاصة العرائس، هذا بزاف هايل، ريحته grave هايلة. اذا نروحوا للمنتجات اللي يعني شوية شوية راح نروحوا ليهم ونعاود نولي. والان راح نروحوا للمنتجات اللي يعني ما عجبونيش بزاف. كاين كيما هذا ال produit هذايا dissolvant، هذايا ما ينحيش خلاص، هدايا اي جديدة la boîte mais ما ينحيش كامل، هذه غير خسارة الدراهم. انايا ننصح بيوفي، يعجبني بزاف نتاع la marque بيوفي، هذيك الكبيرة او الصغيرة، هذيك بزاف بزاف هايلة، تنح ليه ليه، même كي تطراسيو بالبانتوره ينحي لكم ليه ليه، ولكن هذه غير خسارة، غير ما كلاه تشريو منها. تانيك نتاع بيوفي كاين منتجات يعجبوني ومنتجات ما يعجبونيش، كيما هادو جدد شريتهم جدد ولكن ما يخدموش كامل. اللي تعجبك فيها انه اللي حابة تتعلم، يعني اللي حابة فقط تتعلم تقدر تشريه، باش هو كي ترسمي يعني ما يشدلكش النهار كامل، لانه يتنحى ليه، لو كان تحكي غير عينك يعني يتنحى هذيك الخط، يعني يتنحى الايلاينر. ولكن مليح انه كي تغلطي او بنات حابين يتعلموا ويمسحوا ليه ليه، يعني يوالمهم باش فقط يتعلموا به. ولكن شوفوا شريتهم جدد من بعد نشفوا وحدهم، شوفوا مانيش كامل مستعملة بهم، ناشفين وحدهم. شوفوا même الكتبة ها جديدة ما تمحاتش كامل. ما يعجبونيش تاع بيوفي، كاين des produits فيهم ملاح وكاين des produits فيهم ما يعجبونيش، يجو déjà ناشفين. هذونا بيوفي غير خطوكم منهم. ايلاينر ما عجبنيش. هادو تاني هدية غالية هادي، ولا انا ما عرفتش نحي بها. ما عجبتنيش خلاص خلاص، ما تنح في مناطق وما تنحش في مناطق وغير ترون الحالة، ما عجبتنيش بصراحة. هي تنحي mais يعني ما تنحيش كما راكي حابة، ما عجبتنيش بصراحة، ولا انا ما عرفتش نستعملها. ما درت لها شوية ما وخلطت وخليتها تنشف ودرت نفس الطريقة اللي كنت ديروا فيها، ولكن ما عجبتنيش. وتاني عندي حساسية، دارت لي الحساسية des plaques كبار هنايا، يعني وكانني مسلخه. نحت لي الجلدة خاصة مع الكاسه، ما عجبتنيش ابدا الابدين، هذه ما عجبتنيش. يعني سيت كيفاه نجربها، خلطت quantité كبيرة ما عجبتنيش خلاص، هذه هي flop. هادونا هذا في ال top، هذا راني غير نسيتو، هذا عجبني بزاف هايل. هديه بيو فريش، هذه ننصح اي بنت ديريها في ال sac تاعك. يعني دائما نحبوا رائحة الفم تكون مليحة. هذه بزاف هايلة وماهيش غالية، غير 10,000. كاين بزاف الأذواق، أنا عجبتني هذه تاع الكراميل بزاف بزاف هايلة، هذه je valide، هذه بزاف هايلة. هادونا les déodorants، هادونا يعني هما ريحتهم مليحة ولكن ما يدوموش، يعني ما يبقاوش كيما نيفيا و هادوك المنتجات، يعني باينين بلي يقعدوا. ريكسونا باين بلي تشدك 24 ساعة او toute la journée، mais هادونا غير ديريها منا، يعني ما كان والو، ريحتها فقط يعني في ديك الدقيقة مليحة، من بعد ما كان والو. هذه فولي فول ريحتها حلوة بزاف هايلة ولكن ما تدومش. وهذه ثانيك فيرونا. وهذه البارفان هذه ثانيك ما تدومش الريحة تاعها، هذه نتاع الشتا، هذه الريحة تاعها شوية قاصحة، هذه كانت جاتني cadeau، ما راهيش غالية ثاني. هذه ولكن انايا نقول لكم حاجة، انا كي مثلا تشوفوا les produits تقولوا لي كملتيهم malgré ما عجبوكش، انا هادونا من داك نديرهم في الفراش تاعي قبل ما نرقد او كي نوض الصباح هكذاك نفشفش، يعني نكملهم كامل. يعني لو كان نديرهم في الملابس في الخزانة يعني نكملهم كامل. Même les produits يعني les crèmes كيما يعجبونيش يعني نكملهم على رجليا، لانه حاشاكم الرجلين يعني ما يتاثروش بزاف. يعني les produits كيما تعجبنيش عفسه لو كان نكملها على الرجلين. وتاني كبارفا كيما تعجبنيش يعني تقدروا ديروها في الخزانة بالملابس تاعكم في الفراش، يعني تانيك مليح. هذه ريحتها بزاف حلوة تهبل نتاع صيف، ولكن تانيك ما تدومش الرائحة تاعها. Même العبوه بزاف هايلة، يعني كي تحطيها في ال sac ما تديلكش l'espace بزاف. هذه بزاف هايلة ولكن ما تدومش الرائحة تاعها. هذه يعني تقدروا تشروها يعني ديروا بها وجبات، يعني كي يجوكم الضياف هكذاك ديروهم لهم، يعني مع كاش عفسه هكذاك حجاب او اي عفسه تحطوهم لهم معاها. هذه فقط يعني ماهيش حاجة كبيرة. وثاني قلت لكم ثاني تنجموا ديروهم تكملوهم على الفرش تاعكم او الملابس تاعكم في الخزانة. هذا ما كان. اذا كانت هذه هي la vidéo تاعنا تاع اليوم، منتجات top flop اللي كنت انا استعملتهم شخصيا، وان شاء الله يكون عجبكم هذا la vidéo. سمحوا لي طولت ثاني في la vidéo، ولكن لازم نفصل لكم وندقق لكم في ادق التفاصيل حتى ما نطولش بزاف، يعني نهضر غير ليه ليه باش هكذاك ما نطولش، ولكن المنتجات بزاف. سمحوا لي ما عليا غنقول لكم فرجه ممتعة وبسلامه، وتهلاو في روحكم. متنساوش تخلوا لي تعليقاتكم اسفل la vidéo. نقول لكم نحبكم بزاف. Bisous bisous، bye.